البنات، ان شاء الله راكم كامل بخير. اليوم جيتكم فيديو جديد اللي طلبتوه مني بزاف هاد les derniers temps. كل ما ندخل les commentaires نصيبكم كامل تهضروا لي هاجر تعيشي قولي لنا على طريقه نزع الشعر حاشاكم من الجسم. هاجر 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 هاجر. Donc je me suis dit نجي ندير لكم فيديو خفيف ظريف، نعطيكم الطريقة اللي نستعملها انا ولا بعض النصائح ولا العفايس اللي يعني اللي جربتهم. Voilà، donc اول شيء قبل ما حنا نهضر لكم على هاد l'appareil تاع فيليبس، يعني قبل ما تكون عندي انا هذه la marque فيليبس بعتوها لي gratuitement، donc ما شريتهاش. Donc من قبل ما تكون عندي هاد l'appareil كنت جبت معايا من الجزائر la cire هذيك اللي تجي هكا دويره en disque، وجبت معايا la machine. دوكا comme رحلت يعني la dernière، bon ça fait un an ملي رحلت، mais ما عرفتش كامل مع الرحلة وين حطيت هذيك la machine. Donc هذيك la machine اللي تذوب la cire كنت شريتها من الجرف، c'est une machine وفيها un pot بال اسمها ديك la matière نسيت اسمها، inox، voilà. وتخلوها تذوب ومن بعد elle est recyclable، يعني من بعد تتصفى وتعاودوا تستعملوها. Donc كنت شريت هذيك وجبتها معايا، وكنت وحده la machine تاني جربتها في دارنا mais ما جبتهاش معايا parce que ما عجبتنيش بزاف، اللي هي chauffe-cire وديروا فيهم هذوك les recharges اللي يتباعوا ومن بعد ديروا des bandelettes وتنحيو هكذا. ما عجبتنيش بزاف donc ما جبتهاش معايا. Donc قبل ما حنوري لكم هاد الوسائل اللي راني نستعملهم، ما قبل واش كنت ندير؟ كنت ندير يا هذيك la cire chaude، voilà، تحطوها بعد تجمد في la peau تاعكم وتنحيوها، ولا هذيك la cire تاع ميم اللي تشروها يابسة وتخدموها تعجنوها بيديكم. هنا في فرنسا كاينه، تتباع في كارفور وتتباع في Auchan. C'est un petit peu douloureux mais bon، ما كاش احسن من la cire اللي تخدموها في الدار يعني بالسكر والقارص، mais انا عمري لا خدمتها ما نكذبش عليكم. Donc يا كنت نستعمل هذيك يا كنت نستعمل une crème dépilatoire تاع فيت ولا فيت، كل واحد واش يعيط لها. Donc c'est une crème كاين بزاف pour la peau sensible، pour l'irritation، pour la peau ceci ceci cela. انا كنت نشري تاع la peau sensible مخدومة بزيت اللوز، صح وليد. Donc je disais كنت نستعمل هذيك la crème dépilatoire فيت ولا فيت، كاين plusieurs couleurs قلت لكم تاع la peau sensible تاع plusieurs، ما شفيتش عليهم. انا كنت نستعمل ال rose اللي مخدومة ب l'huile d'amande وتجي فيها une éponge تاعها spéciale اللي من بعد هذيك المدة اللي تنحيو اللي من بعد تمسحوها بها. Donc voilà، demi-bras ولا demi-jambe حاشاكم ولا. Mais اللي كانوا يسقسوني قولوا لي طريقه نزع الشعر في الوجه. Donc باش نكون معكم بمنتهى الصراحة، عمري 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 ولا نحيت يعني شعر هنا في وجهي، هنا ولا هنا كما وين يجوا les pattes et tout، jamais مسيت وجهي à part نهار العرس ديالي، enfin العرس ديالي كي درت انايا ماشي عرس راجلي، وكي درت تشلفت catastrophe، زعما رحت عند حفافه و professionnelle وهذيك la cire spéciale و spécial visage و peau sensible et tout، mais c'est une catastrophe. Heureusement نهار دارت لي le make-up تاعي، parce que اللي درت عندها la coiffure و le maquillage هي اللي درت عندها les soins تاع le corps، l'épilation، ainsi de suite. Heureusement c'est une make-up artiste، elle est professionnelle، يعني غطات لي هذاك الحب، mais بلا هذاك le maquillage c'était une catastrophe. الحب اللي نوضت لي، كنت درت la cire قبل يعني يومين ولا 3 ايام قبل عرسي، mais هكذاك ما بردتش، يعني la peau تاعي بقات هكاك، j'ai une peau très très sensible. Donc c'était la première fois اللي نحيت فيها في وجهي et c'était la dernière fois. Mais ça fait واحد 15 jours on va dire شريت واحد، قبل ما نشريها انا كي جات ماما شريتها لها ليها. C'est un appareil, ماشي un appareil, un appareil masculin, c'est un appareil d'épilation pour le visage. Donc maman وين شريتو لها؟ شريتو لها في كارفور يدير 20 اورو، وكاين في Auchan aussi يدير 20 اورو. قالت لي اشري واحد ليك، تشري لي غير ليا؟ قلت لها لا لا لا, لا ماما انا تشفي واش صرالي واش صرالي. قالت لي خلاص معليش، قلت لها معليش نشريه لك ليك، parce que ماما ما عندهاش la peau sensible، يعني واش تستعمل في وجهها ما يدير لها والو، حتى لك les crèmes dépilatoires ولا هذيك الغالية en poudre ولا بكري printanière ماما ما كانت دير لها والو. Donc شريتها لها ليها. كي جينا للدار قالت لي هاجر، قلت لها ماما سييها، قالت لي يا بنتي اني عيانه، قالت لي سيها انت، قلت لها كان وجهي تشلفط، قالت لي لا تشلفط راكي في الدار ما كاينش معرسه ولا راكي جاية للجزائر ولا. Je me suis dit والله غير نجربها. كي جربتها j'étais juste waouh. كومونديتها de suite parce que ما كانش عندي الوقت نروح نعاود نشريها، pardon، ما كانش عندي الوقت نروح نعاود نشريها، كومونديتها ولحقتني للدار، دوك نهضر لكم عليها. Alors pour le corps، هاد la machine اللي بعتوها لي la marque فيليبس. فيها une lumière، فيها LED، يعني كي تكونوا تستعملوا فيها حتى ولو في الظلمة عندكم الضوء اللي تستعينوا به. الحاجة ال deuxième c'est qu'elle est waterproof، يعني تقدروا تستعملوها sous la douche، تكونوا تدوشوا والعين محلولة ولا la vapeur ولا ما يصرى لها والو، il suffit برك تشارجيوها. donc عندها le chargeur تاعها، هاي ليك تبلاصيوه وديريوه هنا la machine تتشارجا. voilà، انا شارجيتها une fois، ملي بديت نستعملها شارجيتها غير خطره، يعني تشد la charge. و la lumière ديالها هاي لك من جاية، je suis obligée نشعلها ندير الحس pardon باش تسمعوا الصوت، plutôt باش تشوفوا la lumière. نشوف برك الا تشعل sans lumière. donc voilà، نحيت برك هذا، نحيت لاش، هاي لك la lumière ديالها جاية هنايا. après فيها beaucoup beaucoup d'accessoires، هنا فيها la pochette de protection تاعهم وفيها plusieurs embouts، هامليك كاين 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 وكاين وكاين. donc تكليبسا facilement، هاي لك تكليبسيوها facilement، وهنا عندكم هنا قفله تكليكيو عليها باش تنحيو هكذا. alors le premier embout اللي حنا نهضر لكم عليه اللي هو هدايا، اللي سمعوا الحس اللي يديروا. صراحة هذا ينحي très bien، هذا تستعملوه soit في le bras ولا demi-jambe ولا les jambes entières، mais انا صراحة ما عجبنيش، يقرص يقرص. مقبل سييتو برك هنا في يدي، شوفوا كيفاش مازالني نحك، يقرص catastrophe، يقرص يقرص، ما عجبنيش. bon ما عجبنيش عجل كي يقرص، عندي une peau sensible، ملي تقدر تتحمل شغل كلي هذوك اللي يديروا épilation ب le fil في le visage هكا تحسوا petit pincement، mais انا je suis très sensible، même la peau تاعي sensible، donc ما حملتش هذاك القريص. mais question ينحي très bien. donc انا ما نستعملش هاد l'embout، ماشي هذا اللي نستعملو، انا نستعمل هدايا هاوليك. donc عنده هنايا هكذا كيما راكم تشوفوا، وعنده هنايا sur les côtés. donc هذا تقدروا تنحيو به حتى ال visage هنايا، les moustaches ديالكم ولا le visage، mais انا هكذا نستعملو في يدي، هذا كامل ما تحسوا ولا شي ولا شي، وال résultat تاعو il est impeccable، ينحي très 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 bien، aucune douleur ni pincement ni قرصكم ni rien du tout. عندكم تاني واحد l'embout واحد اخر اللي هو هذا، هاولي كيفاش يجي. هذا بلا ما نسمي لكم نستعملوه في المناطق الحساسة، par exemple نعطيكم exemple واحد، par exemple les aisselles، يعني توابق حاشاكم، والمناطق الحساسة الاخرى تنحو بها هذا، il marche très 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 bien. عندكم un autre embout، par exemple كاين هدايا هذا، شوفوا هنا شغل فيه روادي، شوفوا كيفاش يجوا. هذا كيفاش ديروه؟ هذا ديروه هنايا par exemple تبلاصيو l'embout تاعكم اللي حبيتوه، واش بها تاني ما حبيتش، bon نسيو هدايا. voilà، قلت لكم par exemple نبلاصيو هذا اللي يقرص اللي ما نحبوش ونديروا له هاد l'embout. alors تبلاصيوه هنايا في l'appareil ديالكم، وهذا يدير massage. donc au moins كي تكونوا تديروا به وهذه تقرصكم، هاد la machine يدير لكم un petit massage ما تحسوش. mais ما تقدروش تستعملوها غير مع هاد l'embout، تقدروا تستعملوها حتى مع هذا يعني عادي، ولا مع هذا، يعني en même temps راهي تخدم خدمتها، en même temps elle fait un massage على يعني نسيت كيفاش نقولها على circulation sanguine، يعني على الجريان الدم في الجسم. donc هذا دير un petit massage le corps، en même temps هذاك le massage ينسيكم في la douleur تاع هاد l'embout surtout. واش كاين؟ كاين تاني هاد هدايا، هذا في من تستعملوه؟ هذا تاني تستعملوه مع هاد la machine، مع plutôt مع هاد l'embout. كي تبلاصيوها تحطوا هدايا، شوفوا هنايا راهي وين اللي تنحي الشعر، راهي عريضة. donc كي تستعملوا تحطوا هاد l'embout، شوفوا يغلق لكم وتبقى لكم غير هاد المنطقة اللي تنحي. هاد l'embout نستعملوه باش تنحو به في le visage تاعكم، يعني تقدروا تستعملوه في كاع les visages. انا ما نكذبش عليكم ما حبيتش نمس le visage تاعي بها، parce que على بالي بليك عندي la peau sensible، ما كان نخرب فيها. donc هذا باش تولي عندكم غير يعني نقص لكم في العرض، توا تنحو soit les moustaches ولا هنايا ولا كيما حبيتو نتوما، ولا les zones اللي يكونوا يعني هذه عريضة بزاف ما تفوت لهمش، تستعملوا هذاك l'embout. وكاين des autres embouts، هذا تاني فيه un petit peu massage، يعني باش ما توجعكمش. voilà، mais انا généralement نستعمل هذا مع هذا l'embout تاع le massage. donc elle est magnifique هاد la pièce، ما عندي ما نقول فيها، عجبتني. شحال دير؟ والله ما نكذب عليكم، نسي نخلي لكم le prix في la barre d'informations، انا لحقتني مجانا. بعد ما نستعمل هاد la machine تاعي ولا بكري كي كنت ندير la cire ولا la crème dépilatoire، لازم de suite كي تنشفوا la peau تاعكم لازم لها ترطيب. donc انا نستعمل ثلاثة les produits، يعني j'alterne كل خطره واش ندير. parfois ندير هذا le lait hydratant تاع Victoria's Secret، voilà، ولا نستعمل هذا le lait apaisant، هذا spécial، c'est un lait apaisant، يعني يريح la peau، un lait apaisant ي reposer la peau تاعكم بعد ما ديروا l'épilation ولا التقشير ولا. donc هاوليك تاع la marque Hydraflore Paris. هذا تاني ما على باليش شحال يدير parce que لحقني مجانا من عند la marque. sinon نستعمل الزيت، l'huile، تحبوا l'huile d'argan، évitez زيت الزيتون parce que تكحل البشره. عندي تاني هاد l'huile تاع Hydraflore اللي بعتوها لي هما. donc خطره ندير كريم مرطب، خطره ندير هاد la crème apaisante، خطره ندير هاد l'huile. هاد الزيت مليحة visage، cheveux et corps، donc يعني ترطبوا بها شعركم ولا ترطبوا وجهكم بعد l'épilation ولا le corps ديالكم. donc هادو هما ثلاثة les produits اللي نستعملهم بعد l'épilation. نروحوا لهذيك الاله تاع نزع الشعر من الوجه. ما نكذبش عليكم، راني in love مع هاد la machine. كي ما نلقاش واش ندير نحكمها ونقعد هكا هكا parce que elle est pratique، ما كبيرة ما تشد اليد ما والو. هاي لي comment se présente. سمحوا لي رميت le carton تاعها parce que j'avais pas prévu ندير لكم la vidéo، سمحوا لي، mais نقدر نخلي لكم اسمها في la barre d'informations ولا نسيي نحط لكم تصويره هنا. وقيلا اسمها Flawless normalement، si je me trompe pas اسمها Flawless، voilà. اللي ساكنين في الجزائر والله ما على بالي لا كاين، mais اللي ساكنين في فرنسا تصيبوها في كارفور وتصيبوها في Auchan، دير 20 euros. donc هاي اللي كيفاش تجي، فيها هنايا protège تاعها وهنايا فيها هذه، طلعوها، كي طلعوها يشعل هنايا الضو. هذه تاني فيها الضو باش تشوفوا حتى ولا تكونوا زعما ديروا في الظلمه، الضو هذا يساعدكم. وهاي لك la machine، ما تقرص ما توجع ما تنوض الحب ما تحمر البشرة ما والو. انا j'étais vraiment choquée، j'étais choquée، ما ناضت لي لا حبه ولا زوج ولا حتى البشرة تاعي ما حمرتش، parce que اللي عندهم la peau sensible، pardon، الحمد لله، قبل ما ينوض لكم الحب وجهكم يحمر. انا هذه ما دارت لي والو والو. ما تستعملوهاش كي تكون البشرة تاعكم شمخه، ماذا بيكم تستعملوها كي تكون la peau hydratée، يعني تنوضوا الصباح تغسلوا وجهكم، ديروا une crème hydratante، كريم مرطب، ومن بعد تستعملوا هذه باش تولي تزلق لكم facilement في la peau. ومن بعد هذه تمشي كيفاش تمشي؟ تمشي avec des piles. هاي لك pile وحده كبيره، هذا assieds-toi، اقعد، voilà، pile وحده، c'est tout. هذا ما كان، يعني ماشي حاجة كبيرة ولا les piles اللي نستعملوهم الكبار. تقدروا تستعملوا زايبه ولا من المستحسن تستعملوا les piles تاع ماركة مليحه، يعني من المستحسن باش هكا تشد لكم. ومن بعد هنايا هذا هو اللولب اللي يدور وينحي، voilà، اللي ينحي لكم شعر من le visage. ومن بعد هنايا تتحل وتصيبوا كامل الشعيرات هذيك اللي نحيتوها في البشرة تاعكم، تصيبوها هنا لداخل. وجات معاه مشطه صغيرة باش تنقيو هنايا لداخل وتنقيو هنايا aussi، يعني تفرغوا واش كاين داخل. طريقه الاستعمال تاعها جد سهله، اللي هي تشعلوها وديروا des mouvements circulaires هكذا، voilà، وديروها في كامل البشرة ديالكم، تحبوا حتى هنايا حتى هنايا، يعني عادي هكذا. donc تكوني فارغة شغل ما عندكش واش ديري، حكميها وراكي هكذا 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 حتى تنحي partout كاع les zones، يعني ما تخافيش لا دير لك احمرار لا هنايا لا هنايا، parce que كاين اللي عندهم تاني الشعر هنايا زايد يحبوا ينحوه. franchement elle est juste top. هاي ليك كيفاش عامله واسمها Flawless. ان شاء الله نقدر نحط لكم تصويره هنايا. ومن بعد ما نكمل bien sûr نغسل وجهي، parce que parfois شعرات يبقاو لاصقين في الوجه، نغسلو soit بالماء tiède ولا بالمستحضر تاعي، يعني le gel nettoyant. ومن بعد j'hydrate le visage تاعي soit بالزيت هذا ولا بزيت اللوز الحلو ولا زيت l'huile d'argan، ولا نروح ندير كريمة مرطبه تاعي عادي. donc voilà البنات، هذا هو كان روتيني اللي نستعملو في يعني مقبل ودوكا. désolée، هذيك la machine بحرتها باش نهضر لكم عليها تاع l'épilation، تاع la cire plutôt، ما لقيتهاش. Sinon هذا هو الروتين يعني اللي نستعملو généralement. قبل ما نقفل الفيديو، لحقني un produit اللي كان لحقني déjà وزادو بعثوه لي la marque Smile Carbon. هاوليك اللي هو هاد le blanchiment dentaire 100% naturel، مخدوم بال charbon actif de noix de coco. donc راني استعملت البطل ولا راني حليتها وراني نستعملها. جاي داخل une poudre. ما فيها حتى goût، يعني même si مكتوبة noix de coco ما فيها حتى goût. راني نجرب فيها، ما نقدرش نقول لكم top top ولا ماشي top حتى vraiment au moins نصف هذوك le flacon، نحقوا للنص ولا نكون جربتها au moins شهر باش نقول لكم est-ce que شفت نتيجة ولا لا. لا، sachant que انا les dents تاعي يعني بيوضه بلا هذا، mais نشوف est-ce que يعني كاين تحسن voilà في la couleur. Donc merci à la marque Smile Carbone و merci le site Octoly و merci ليكم نتوما اللي عطيتوني من وقتكم، ويعطيكم الصحة على المشاهدة تاعكم. وما بقى لي غير لكم تهلاو في روحتكم، تلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.